منك انت؟ بس ستوته. ستوته؟ اي نعم. وتحملها ماي وعصير؟ ماي وعصير واجي اخدم بها الزوار، اجيب عائلتي واجي اخدم الزوار. عائلتك؟ عائلتي. وين راح اصور الحجية؟ براحتي صور. هاي العظمة اللي نحكي عنها. هذا ستار جايب اميمته، هو عنده بس هالستوته هاي. بس هالستوته هاي. شوف. تطبخون بالبيت، قواك الله يمه. عساك ما تعبتي. وهسه تطبخين بالبيت، تكملين غراضك. اي هاي نكمل غراضنا بالبيت وها طباخنا. سلتك هاي؟ اي هاي سلتنا وها طباخنا خضرنا عليه شوية. ايه. جبته للزوار وجبنا لنا خبيزات الموجود عندنا بعد. شو نسوي؟ هاي عادة ما تقطعينها ويا الحسين. لا حل للموت. ستار خطيه من الشغلة بدنا نجيبها؟ اي والله هاي نلملمها عود كل شهر نحط لنا خمياسه شياري. احنا ويانا هم ببيت من جيراننا ونلملمهن. للحسين هاي؟ للحسين. كل شهر؟ كل شهر، ايش ما عندنا هيك نلملمهن ونحطهن. نلملمهن ونحطهن بقويطي، هم بقويطي، خاف احتاج وارد عليهن بقويطي. من انا من هسه اكسرهن واجيبهن، اقوم اتسوق بيهن. اي والله. ما تتمنين قصر، ما تتمنين لا، سيارة، كل شيء ما اريدن، اريد بس الحسين وهاي هي وخدمتي. الوليدات يسترهم ويهنيهم. خدمة الحسين. خطيه شفتي ستار شلون؟ بستوته. اي بستوته والله خطيه اجى من الفجر انا وياه. الا من انا. اي هذول وليدات وليدي، هاي بتبني وهاي بتبني وياك يوم احنا نمشي من عصر يفتشون. يوصوني. اي يوصوني والله، شلتها نايمة وحطيتها بستوتي. تجيب بستوته ويا ستار؟ اي وياها. حملنا موعيناتنا قعدت كلها جهزتها بالستوته وندهت، قلت يلا يما اقعد خلينا نمشي. اي والله. وشو يطلعكم من زمان؟ زي امس لل9 لل10 انا هنا بالتبليض. من هنا من الوادم كلها كفت. وزعنا كملنا خلينا ورجعنا البيت. ونوصل هالمرتبه هاي. والله اذا وصلنا لهالمرتبه هاي احنا بخير. يا الناس اللي الله يعني ما ميسر لها، ما منطيها، بس بالموجود. بالموجود تقدم خدمة سيد الشهداء. هنيئا لك يما بستار، العودة ان شاء الله. نشوفكم بالف خير. الف.